عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لا جيستيون دو ستوك، كيفاش نديرو لونغيجسترومون ديال لا فارياسيون دو ستوك. Pour bien comprendre l'écriture comptable de stock ou la variation de stock, on peut traiter ce exemple. En 2018, l'entreprise constatait les achats et les ventes comme suit. Achat de 100 marchandises par 50 dirhams l'unité au mois mai. بشحال خمسة شرا 100 marchandises. هاد l'entreprise كيبيع ويشري في لي marchandises. Donc هو شركة كوميرسيال، société commerciale. Donc achat de 100 marchandises par 50 dirhams l'unité بشحال خمسة. Donc غادي نشوفو كيفاش كنديرو لا كونطابيليزاسيون و l'enregistrement comptable ديال هاد لوبيراسيون. دونك شرا 100 marchandises 50 درهم الوحدة l'unité. Donc 50 درهم في 100 هي 5000 درهم. Le compte qui correspond à achat de marchandises, c'est 6111, 6111 achat de marchandises, كدار في الديبي 5000 dirhams. TVA ديالها هي 1000 dirhams. Le compte qui correspond, c'est 34,55 2, donc 55 جوج. إذا TVA récupérable sur les charges, ماشي sur les mobilisations, sur les charges, لأن عندنا charge, donc 1000 dirhams. اللي بقى لينا كندوزو في فورنيسور. دونك 5000 بلس 1000 هي صافي 6000 درهم. دونك 6000 درهم 41. لو كونت كي كوريسبون فورنيسور هو 41 11. دونك كوم فو سافي اون دوا ريسبكتي لا بارتي دوبل. دونك اللي عندنا في الديبي خصو يكون هو اللي كاين في الكريدي. دونك 6000 درهم ايكال 6000 درهم. فوالا. Donc, total des charges achat de marchandises, on voit 100 dirhams et de 5000 dirhams en 2018. Où l'entreprise باعت 80 marchandises ب 60 درهم الوحدة في شهر ديسمبر، شهر 12. تابعوا معايا مزيان غادي تفهموا إن شاء الله لا جيستيون دو ستوك، غادي تفهموا لا فارياسيون دو ستوك بطريقة سهلة إن شاء الله. دونك غنديرو لونغيجسترومون ديال لي فونت دو مارشانديز. دونك شرينا 80 مارشانديز، شحال شريناها؟ ب 60 درهم ليونيت. دونك 60 في 80 هي 4800 4800. فوالا. دونك غادي نمشيو نديرو لونغيجسترومون ديالها. لو كونت كي كوريسبون لي فونت دي مارشانديز هو 61 11 11. دونك 4800 و 4800. TVA ديال 4800 هي 960 درهم. لو كونت كي كوريسبون TVA هو 44 55 إكتار TVA فاكتور. اللي بقى لينا التوتال ديال TVA وديال اور تاكس 4800 هو 5760 درهم. غادي نحطوها نديروها في كليون 34 21. اي كوم فو سافي خصنا نريسبكتيو لا بارتي دوبل. دونك عندنا 5760 هنا غتكون عندنا 5760 درهم. فوالا. Total des produits vente de marchandises est 80. 80 pardon, عندنا 80 marchandises. توتال ديالها اون ديرهم هو 4800 درهم. 80 في 60 كيكون هي 4800 درهم اون 2018. إلا شفتو معايا لاحظتو معايا دونك عندنا لي مارشانديز. هاد الشركة هادي باعت 4800 درهم مارشانديز. يعني كون مارشانديز 4800 درهم. وهي شرات 5000 درهم. دونك شرات 5000 درهم وباعت 4000. دونك هاد الشركة عندها خسارة ديال 200 درهم. حنا غنشوفو هاد 200 درهم كيفاش غادي نديرو ليها. دونك لو ريسك دي مارشانديز نو فوندو اي 100 درهم موان 80 إيكال 20 unité. هاد 20 unité راه هي لو ستوك، كتمثل لينا ستوك، ولكن ماشي شي حاجة غير، ماشي شي حاجة حنا اللي ربحناها. دونك ستوك بالنسبة لينا محطوط، ما دخلناش به الفلوس في هاد العام هذا، ما دخلناش به الفلوس. دونك le nombre de marchandises dans le stock est 20 avec un montant de 20 fois 50 اللي هو 1000 درهم. دونك بالنسبة لينا هاد 1000 درهم ديالنا ما دخلناش حنا في جيبنا، محطوطة عندنا في الستوك. Voilà. Donc comptablement, les charges supérieures du produit donnent un résultat débiteur. Donc خسارة de 5000 dirhams moins 4800 هي 200 dirhams. Voilà, il y a 200 dirhams.
فوالا هي 200 درهم. Donc fiscalement, il y a 20 unités non vendues avec un montant de 1000 dirhams. Donc un montant de 1000 dirhams. Les charges concernant le montant des unités non vendues considérées comme hors exercice, comme hors l'exercice 2018. Il faut les annuler par l'écriture de variation de stock. Voilà la variation qui pêche وصلنا la variation de stock. يعني بالنسبة لنا حنا هذيك 1000 درهم selon le principe إذا كنتوا عارفين لي برانسيب 7 برانسيب comptable حتى نديرهم لكم شي فيديو ان شاء الله. Donc selon le principe de spécialisation de l'exercice, donc selon le principe, donc كيف قلت لكم selon le principe de spécialisation de l'exercice, les charges et les produits doivent être rattachés à l'exercice qui les concerne effectivement et à celui seulement. يعني كل exercice خاصو سيبورتي لي شارج ديالو réellement. يعني بالنسبه لينا حنا هاد 1000 درهم راه ما دخلناش شي فلوس عندنا. يعني عندنا واحد لي ستوك ديال 20 انيتي ديال المارشانديز ولكن محطوطه. فوالا دونك ليكريتور غنشوفوا دابا ليكريتور دو ستوك. دونك 31 في لي ترافو في الانفونتير 31 12 2018. دونك غادي نديبيتيو 31 11 ستوك. وبالنسبه لينا نورمالمون لي زاشا دو مارشانديز فين تيكونوا في الديبي. دونك حنا باش نقصوا من لي شارج غادي هذيك 1000 درهم غنديروها في كريدي، غنديروا لا كونتر باساسيون ديال ليكريتور. دونك كانت عندنا 61 11 نورمالمون كتكون في الديبي، دابا غنديروها في الكريدي. دونك اشا دو مارشانديز غنحطوا هنا 1000 درهم وخصها تكون عندنا توجور لا بارتي دوبل 1000 درهم 1000 درهم. هذا في لو 31 12. ملي غادي دابا غادي في لو 1 غادي نشوفوا كيفاش غتولي l'écriture comptable في le 1/1/2019. Après l'écriture de stock, le total des charges en 2018 devenait 4000 dirhams. Donc, après l'écriture de stock, le total des charges en 2018 devenait 4000. يعني في 2018 ما غيبقاش عندنا les charges ما غيبقاوش عندنا 5000 درهم، غتولي عندنا غير 4000. حنا كانت عندنا في الشارج 5000 درهم، ها هي 5000 درهم اشا دو مارشانديز كوم الشارج عندنا 5000 درهم. ولكن ملي غنديروا ليكريتور دو ستوك هذيك اشا دو مارشانديز غادي نرجعوها في الكريدي. دونك اشا دو مارشانديز 1000 درهم كانت عندنا هنايا نورمالمون 5000 درهم، كانت عندنا 5000 درهم في الديبي. 5000 غتحيد منها 1000 غادي تبقى 4000. Donc, après l'écriture de stock, le total des charges en 2018 devenait 4000 dirhams. Donc, et le total des ventes est de 4800. Donc, هنا طلعنا حاولنا نطلعوا نقصنا من لي شارج وطلعنا لي فونت. دونك ولات عندنا لي شارج غير 4000 و لي فونت de 4800. Donc, l'entreprise est constatée un produit de 400. كل ما درناش هاد ليكريتور دو ستوك كان غيبقى عندنا واحد الخساره ديال 200 درهم. دابا ولات عندنا ربح ديال 400 درهم. واش فهمتوا معايا ولا ما فهمتوش؟ دونك ليكريتور دو ستوك en 1/1/2019. Donc l'entreprise, pour bénéficier de 20 unités en comptabilité comme à charge, l'entreprise constatait l'écriture d'annulation du stock le 1er janvier 2019. دونك ملي غيدخل العام في لو 1 2019 واش هذيك 20 اونيتي ديال ستوك واش غتبقى محطوطه عندنا في ستوك؟ لا. دونك غادي نبيعوها. دونك ملي غادي نبغيو نبيعوها خصنا حنا نديرو لا كونتر باساسيون ديال ليكريتور ديال ستوك اللي درنا في الاول ديال هاد لوبيراسيون هادي ليكريتور ستوك ديال 31 12 غنديرو الكونترير ديالها في الاول ديال العام. دونك غادي نديرو كنا دايرين اشا دو مارشانديز كنا دايرينها في الكريدي، دابا غنديروها في الديبي 61 11 اشا دو مارشانديز ديال 1000 درهم. و لو كونترير كنا دايرين ستوك، ها هو كنا دايرين ستوك
في الديبي، دونك غادي نديروه دابا في الكريدي. دونك 31 11 ستوك لو ديرام، وغتولي عندنا ليغاليتي. وهادشي اللي كاين. نتمنى من الله تكونوا فهمتوا مزيان، واللي ما فهمش شي حاجه خلي لي كومونتير، واللي عجبو الفيديو يبارطاجيه باش الاستفاده تعم الجميع. والله يسهل على الجميع ويوفق الجميع، وتبارك الله عليكم.